شوفوا لي هذيك التحلية على شكل pâtisserie، تكذبي تقولي تحلية بالبسكوي. سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. voilà، حبيت ن partager معكم هذه التحلية، يعني سهلة على وقفه وانتم درتوها بابسط المكونات، يعني واش يكون عندك ديري لهذه التحلية. voilà، جوزي معايا نشوفوا واش نديروا فيها. التحلية ديالنا نسحقوا اول حاجة هي ال moule الاسطوري، على بالي بلي كامل عندكم. هنا فرشت له film alimentaire، درت زوج طبقات تاع البسكوي. انا هنا استعملت ال petit beurre والكريمه ديالي، درت لها كاس تاع غبرة شونتيي، كاس تاع الحليب، ونص كاس كريمة طازجه 35% مادة دسمة. طلعتهم، درت لهم مغرف تاع كاكاو ومغرفه chocolat à tartiner. جيت درتها هنا كطبقه، زدت لها شوية كراميل وشوية chocolat à tartiner. voilà، و les biscuits، le biscuit ديالي عفوا، كنت شمختو هنا بالقهوه، يعني اللي يحب ذوق القهوة راح تجيه بزاف بنينه، وين ما تحبوش القهوة شربوه غير بال sirop ولا بالحليب. voilà، زدت هنايا طبقتين كيما درت وغلقتها ب la crème ديالي. فرشت لها، غلفتها bien بهذاك le film alimentaire ودرتها تبرد. كي بردت لي خرجتها من الفريجيدير وزدت لها طبقه تاع بسكوي باش تكون الطبقة الاخيرة. قلبتو وزينتو. voilà البنات، هنا في التزيين واش حقيت؟ 50 غرام تاع شوكولا، درت لها زوج مغارف تاع الحليب، درت لها مغرف صغيرة تاع زبدة، ذوبتهم très bien وزينت التحلية ديالي. وهنايا درت لها حبيبات القهوة، يعني ال grains de café بالشوكولا. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، ما بقى لي غير نقول لكم à la prochaine.